اللهم احفظه بالسبع المتان والقرآن العظيم. اللهم احفظه بالسبع المتان والقرآن العظيم. اللهم احفظه بالسبع المتان والقرآن العظيم. اللهم سدد خطاه وحقق مسعاه. اللهم وفقه في مهامه العظمى. اللهم وفقه في مهامه العظمى. اللهم إنك تعلم أن جلالة الملك محمد السادس يعمل ليل نهار لإسعاد شعبه بالمشاريع ولضمان كرامته وحريته. اللهم وفقه في مهامه العظمى. اللهم حقق في عهده وعلى يديه ما يبتغيه شعبه وما يرتجيه. اللهم أريه في ولي عهده صاحب السمو الملكي الأمير المحبوب مولاي الحسن ما ينشرح به صدره وما يقر به عينه. اللهم أصلحه وأنبته نباتا حسنا. اللهم أصلحه وأنبته نباتا حسنا. اللهم أصلحه وأنبته نباتا حسنا. وشد عضده بصنوه السعيد صاحب السمو الملكي الأمير الأسعد مولاي الرشيد وبكافة الأسرة الملكية الشريفة إنك سميع مجيب. كما نرفع أكف الضراعة إلى العلي القدير أن يمطر شآبيب الرحمة والرضوان على فقيدي العروبة والإسلام جلالة المغفور له الملك مولانا محمد الخامس طيب الله تراه، وجلالة المغفور له الملك مولانا الحسن الثاني قدس الله روحه، وأن يجعلهما في مقعد صدق عند مالك مقتدر. اللهم أمن أوطاننا واخذل أعداءنا واحفظ ملكنا وشعبنا. اللهم أمن أوطاننا واخذل أعداءنا واحفظ ملكنا وشعبنا ووطننا يا رب العالمين. اللهم لا تخيبنا مما سألناك ولا تحرمنا مما رجوناك، إنك مجيب الدعوات بحق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر من يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحملنا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. تشفى يا رسول الله.
طيبين. الله الله فمن أرجو شفاعة من سواك. الله الله أرد يا خير خلق الله قوما. الله الله ضعاف ظلهم أبدا لواك. الله الله وأسر في إغاثتنا فإنا. الله الله أرى المولى يسارع في رضاك. الله الله عليك من المهيمن كل حين. الله الله صلاة وسلام على بهاك. أجمعين. الله الله وتابعنا يوم اللقاك. الله الله إلهينا عبدك الرجيء أتاك. الله الله مقرا بالذنوب وقد الله.